السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو الخاص بالإكسبليكاسيون ديال الموديل ديال لانتروديكسيون أو سيونس إيكونوميك الخاص بالباشلور إيكونومي، الباشلور اس 1 إيكونومي جيستيون، يعني جميع لي فيليير ديال الباشلور ديال ليكونومي جيستيون. دونك هادي البارتي 1 ديال هاد الإكسبليكاسيون ديال هاد الموديل. دونك اليوم إن شاء الله غنبدا لكم باول بارتي اللي غنشوف فيها ديفينيسيون ديال ليكونومي. تعرفوا سي كوا هاد لومو ديكونومي وشنو هو الديفينيسيون ديال لومو سيونس ايكونوميك. دونك حنا الناس العاديين يعني سوفون لي جون يوتيليز لو مو ايكونومي. عادة الناس كيستعملوا هذا المصطلح ديال ليكونومي في الحياة الشخصية ديالنا، في الحياة العادية ديالنا في المجتمع الشخصي وداكشي. ديما ما كنقولوا ايكونومي كنستخدموه في لي بارول ديالنا، كنستخدموه في لي زارتيكل ديالنا، كنستخدموه بزاف د الحوايج في حياتنا. كنقولوا اقتصاد يعني اقتصاد على هاد الحاجه ولا اقتصاد. دونك كيبان لينا بانه واحد الكونسيبت سامبل واضح، ولكن الى جينا للواقع ليكونومي، هاد لو مو ديكونومي ماشي واحد لو مو اللي هو سامبل ولا كلير، واحد لو مو اللي هو تري فاغ يعني واسع بزاف. دونك يعني ان هنا ضروري اننا نعرفوا سي كوا لا سيونس ايكونوميك باش نقدروا نفهموا مزيان هاد سبيسياليتي ديال ليكونومي. دونك هنايا كاين بزاف ديال لي ديفينيسيون عطاوهم دي زيكونوميست وعطاوهم دي بيرسون اللي كيفهموا في الاقتصاد. دونك غنشوفوا داكشي كلشي. دونك ها هو ديفينيسيون ديال ليكونومي. اول حاجه غنبداو بها هو l'origine ديال المو ايكونومي. origine دي مو ايكونومي، ولا كنقولوا ايتيمولوجيكمون يعني الاصل ديال الكلمات. دونك لو مو ديال l'origine ديال المو ايكونومي هو غريك، يعني اغريقي، غريك من الاغريق اليونانيين تسموا غريك. l'origine هو غريك. دونك هاد لو مو ايكونومي هو اول حاجه امبرانتي، جبناه ولا اشتقيناه من واحد لو مو اللي هو مو لاتان، واحد الكلمه لاتينيه اللي كتعني ايكونوميه ولا اوكونوميه. هاد الكلمه ديال اوكونوميه هي مشتقه من واحد الكلمه اغريقيه اونسيان غريك اللي كتعني اوكوس نوموس. دونك هاد يمكن تسمعوا ايكونومي، نومو ايكونومي راه كيعني اوكوس، واحد لو موديل بحال هكا اوكوس نوموس، اوكوس نوموس هكا كيتكتب اوكوس نوموس. دونك اوكوس كتعني ميزون، اونوموس كتعني الوا. دونك يعني ايتيمولوجيكمون لو مو ايكونومي شنو كيعني؟ هو ايكونوموس بطبيعة الحال كيعني لا جيستيون دي زافير دو لا ميزون، لا جيستيون دي زافير دو لا ميزون، يعني التسيير ديال الشؤون ديال البيت، ولا لاغ دو بيان ادمينستري ولا دو بيان جيري. دونك هاد لوريجين ديال المو ايكونومي اللي كيعني اوكوسنوموس اللي كنا شفنا لا جيستيون دي زافير دو لا ميزون دي وصلنا لواحد الكونكلوزيون بان ليكونومي في داك الوقت كان واحد لافير بريفي. دونك ليكونومي ايتي اون افير بريفي، يعني مسألة خاصة، يعني ماشي ليكونومي هو كيخص الاقتصاد ديال البلاد ولا الدوله ولا المجتمع داكشي. كان واحد لافير بريفي يعني كيخص غير لا ميزون. ديال ليكونومي هو لا جيستيون لي زافير دو لا ميزون. يعني بعباره اخرى ملي كنقولوا ان ليكونومي ايتي اون افير بريفي يعني هو ضد على بوليتيك. دونك كنقولوا بانه كونتر لا بوليتيك. اما في الوقت ديالنا الحالي راه ديما ما كنهضروا على الاقتصاد، راه ضروري كنهضروا على بوليتيك السياسه. دونك الاقتصاد والسياسه مرتبطين. دونك هادشي. دونك واحد الحاجه مهمه هو
en 1615 يجي واحد l'économiste 1615 1615 donc avec un économiste اللي سميتو Antoine de Montechrestien, c'est un économiste français Montechrestien. Donc هاد الكونسيبسيون اللي كيقول لك بان ولا هاد ليكسبريسيون اللي كتقول لك بان ليكونومي est une affaire privée ما بقاتش كاينه. دونك هاد en 1615 avec Antoine de Montechrestien هنا بانت لينا واحد الاكسبريسيون جديده ديال ليكونومي. دونك هذا le premier qui a utilisé le mot économie politique يعني 1615 مع Antoine de Montechrestien ولنا كنقولوا l'économie politique. يعني الاقتصاد ما بقاش واحد لافير بريفي، لا ليكونومي ولا واحد لافير بيبليك. يعني ليكونومي ولا كيخص جميع لي زاكتور دو لا في ايكونوميك. يعني ان ليكونومي سانسكري dans la vie de la société dans son ensemble puisque il est fait des relations entre les personnes. ما كاينش داك ليكونومي افير بريفي ولا ليكونومي افير بيبليك. هادشي مع Antoine de Montechrestien. دونك هذا هو لوريجين ديال المو ايكونومي. شوف دابا الديفينيسيون ديال الايكونومي. المهم بالنسبه الديفينيسيون ديال ليكونومي، دونك ملي كنهضروا على ديفينيسيون نعطيكم هادشي على شكل سيما. ديفينيسيون دو ليكونومي، هاد الديفينيسيون نقدروا نقسموها 4 ديال لي ديفينيسيون. على حساب انا اللي غنقول لكم نقسموها على 4 ديال لي ديفينيسيون. دونك كاينه ديفينيسيون كلاسيك ديال لي كلاسيك، كاينه ديفينيسيون نيو كلاسيك، كاينه ديفينيسيون ماركسيست، وكاينه واحد اوترو ديفينيسيون ديال ان ايكونوميست اللي هو ديال تتسمى ان ايكونوميست اللي هو بيرو ولا اوترو ديفينيسيون غنسميها انا اوترو ديفينيسيون. دونك لي كلاسيك شنو كيقولوا على ليكونومي؟ ديفينيسيون كلاسيك. ديفينيسيون كلاسيك كتقول لك بان ليكونومي est la science de la richesse. هو علم الثروة، la science de la richesse. هذا بور لي كلاسيك، خصكم تعرفوها. لي كلاسيك يعرفوا ليكونومي. دونك هنا ملي كنهضروا على لي كلاسيك فورسيمون كنهضروا على ادم سميث، واحد ليكونوميست سميتو سميث، جون باتيست سي، دافيد ريكاردو اكسيتيرا. هذا تشوفهم باقي. ادم سميث، جون باتيست سي، دافيد ريكاردو. دونك ادم سميث معروف عنده واحد لوفراج سميتو recherche sur la nature et les causes de la richesse des nations. Donc هاد ادم سميث كيتعتبر هو لو بير فونداتور ديال ليكونومي. دونك شنو كيعنيو بهاد الديفينيسيون ديالهم اللي كيقول لك بان ليكونومي اي لا سيونس دو لا ريشيس؟ يعني ان ليكونومي بوليتيك ولا ليكونومي بحال اللي قلنا ايكونومي، بحال قلنا ايكونومي بوليتيك، بحال قلنا سيونس ايكونوميك. ليكونومي بوليتيك enseigne comment se forment et se consomment les richesses qui satisfont aux besoins de société. يعني ان الاقتصاد كيورينا كيفاش كيتنتج لا ريشيس الثروه، وكيفاش تستهلك هاد الثروه، وكيفاش كتقسم هاد الثروه باش تلبي الحاجيات ديال السكان. داكشي علاش كنقولوا ليكونومي الى سيونس دو لا ريشيس. بعباره اخرى الاقتصاد هو داك العلم اللي كيخلينا اننا نخلقوا الثروه، لا فورتون، لا ريشيس. داك العلم اللي كيخلي واحد الدوله كيفاش توصل لا ريشيس ديالها، يحقق واحد الثروه، واحد الاغتناء. داكوغ. شوفوا دابا الكونسيبسيون نيو كلاسيك. نيو كلاسيك كيقول لك بان ليكونومي اي لا سيونس دو لا رارتي اي لي شوا افيكاس. l'économie est la science de la rareté et les choix efficaces.
راه كاين واحد الكور ديالي راه فيه هادشي مكتوب، المهم دابا غير كنشرح. دونك نيو كلاسيك كيقول لك بان ليكونومي اي لا سيونس دو لا رارتي لي شوا افيكاس. دونك حنا كنعرفوا ان لوبجي سونترال دو ليكونومي هو لا رارتي، الندره. دابا العالم كيعاني من المشكل ديال الندره، وفي نفس الوقت كنعاني واحد المشكل ديال لي بوزوان إليميت، يعني حنا كاشخاص عندنا بزاف ديال الحاجيات. مثلا المستهلكين كونسوماتور بغينا نشريو الحوايج، بغينا ناكلو، بغينا الطوموبيلات، بغينا نسافرو، بغينا بزاف ديال الحاجيات. ولكن كاين عندنا واحد المشكل هو لا غارتي، يعني لي غوسورس، يعني البيدجي ولا الميزانيه عندنا ولا الدخل ديالنا راه قليل غار. يعني واش هاد الدخل ديالنا كافي انه يلبي لنا جميع الحاجات ديالنا؟ غير ممكن. دونك ليكونومي هو داك العلم كنقولوا كنقتصدوا. علاش كنقتصدوا باش نقدروا ان نلبيو الحاجيات ديالنا. دونك ليكونومي هو داك العلم اللي كيورينا واخا عندنا واحد الدخل اللي هو غاق ولا قليل، كيفاش نقدروا اننا نلبيو جميع الحاجيات ديالنا. هنا كنهضروا على لي شوا افيكاس ولا لو شوا اوبتيمال، وسي كنقولوا اوبتيمال. يعني واخا انا الدخل ديالي قليل نقدر انني نلبي الحاجيات ديالي عن طريق ليكونومي، يعني تندير الاختيار الموفق، شوا افيكاس. ايضا بالنسبه للشركات لي زونتربريز، الشركات حتى هما كيكون عندهم واحد البيجي، ميزانيه قليله، وكيكون عندهم بزاف الحاجيات. دونك الاقتصاد هو داك العلم اللي كيوريهم كيفاش انهم واخا عندهم بيجي قليله يقدروا انهم يلبوا الحاجيات ديالهم ويحققوا اقصى ربح ممكن. دونك هادشي اللي باقي نتعمقوا فيه. لي ماركسيست يعني الاشتراكيين. لي ماركسيست معروفين هما كارل ماركس، واحد الفيلسوف الماني. لي ماركسيست كيقول لك بلي l'économie ne traite pas des choses mais des rapports entre personnes et en dernière instance entre classes. يعني pour les marxistes l'économie traite les rapports entre les personnes. يعني هذا كونسيبسيون سوسيال، يعني واحد التعريف نقدروا نربطوه بالمجتمع. يعني لي ماركسيزم كيقول لك الاقتصاد ماشي شي حاجه اللي كتعالج لنا غير لا ريشيس ولا لا غارتي دي شوز، مي اوسي ليكونومي كيعالج لنا لي غابور، دوك العلاقات اللي كتجمع بين الناس ولي كلاس في واحد المجتمع. دونك هنا كاين اوتر ديفينيسيون، هنا غنشوفوا واحد ديفينيسيون اللي كيقول لك ليكونومي. ديفينيسيون واحد كيقول لك بان ليكونومي est la science de l'échange marchand. تبادل مارشون. هاد الكلمه ديال المارشون يعني بمقابل، يعني بعباره اخرى ان الاقتصاد هو واحد العلم اللي كيدرس ليا تبادل، ولكن تبادل بمقابل، حيت حنا كنقولوا بان في الاقتصاد ما كاينش حاجه غراتوي، نيكزيست با لا غراتويتي اون ايكونومي. دونك هاد ليكونومي هو واحد العلم اللي كيدرس ليا هادشي. يعني كنعرفوا بان اهم حاجه في الاقتصاد هو داك البيع والشراء. يعني انا مثلا بغيت نشري شي حاجه ولا بغيت انا نبيع شي حاجه، ضروري واحد المقابل مادي هو داك لو بري. يعني هذاك لو بري، هذاك التبادل. مثلا انايا بغيت نشري عند واحد اخر، دونك مثلا انا بغيت نشري مثلا واحد لو بيان اكس، وانا مثلا عنده واحد عنده موني، دونك هذا كيتسمى ايشونج. هذا ايشونج تبادل، هذا ايشونج مارشون. دونك الاقتصاد هو داك العلم اللي كيدرس لي هادشي، يعني هادشي ديال لي بري، فيكساسيون دي بري، لو نيفو جينيرال دي بري، البروفي، هادشي كلشي واحد العلم الاقتصاد اللي كيدرس لي هادشي. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هاد الاكسبليكاسيون بريف اللي درت لكم. المهم الكور، بالنسبه للكور راه موجود، ها هو ادخلوا الفيسبوك ديالي كريم ايكونومي ولا الانستغرام ولا الواتساب، ها هو يحتاج شي مساعده. حتى بالنسبه لي كور سوتيان اون لين، حيت كنديروا لي كور سوتيان بوغ لي زيتيديون دو باشلور اون لين في المغرب كله. بالنسبه لي زيتيديون الباشلور راه زعما الثمن مناسب جدا، اللي هو
جوج ديال لي موديل ب100 درهم، يعني 150 درهم الانتروديكسيون سوس ايكونوميك و50 درهم انيسياسيون دو ماناجمنت، يعني كتخلصها 100 درهم السيمستر كلها، وكتستافد من دروس تاع بارتيكولير عن بعد في هاد جوج ديال المواد. دونك الى اللقاء في القادم باذن الله تعالى.